Double vowels. 2 fatha. Note for teachers. Double vowels are called tanween. 2 fatha, 2 kasra, 2 dhamma. Tanween is always found at the end of a word. Sometimes letters with tanween are read with gunna, partially hiding the sound of mim or noon. in the nose is called gunna. The length of gunna is equal to 1 alif. While teaching double vowels, be careful that the sound does not come from the nose. باتو فتحة بن تاتو فتحة تن ثاتو فتحة ثن جيمتو فتحة جن حاتو فتحة حن خاتو فتحة خن دالتو فتحة دن ذالتو فتحة ذن راتو فتحة رن زاتو فتحة زن سينتو فتحة سن شينتو فتحة شن صادتو فتحة صن ضادتو فتحة ضن طاتو فتحة طن ضاتو فتحة ظن عينتو فتحة عن غينتو فتحة غن فاتو فتحة فن قافتو فتحة قن كافتو فتحة كن لامتو فتحة لن لامتو فتحة لن ميمتو فتحة من نونتو فتحة نن واوتو فتحة ون هاتو فتحة هن همزاتو فتحة أن همزاتو فتحة أن ياتو فتحة ين. Exercise. عين فتحة ع جيم فتحة ج عج باتو فتحة بن عجبا همزة فتحة أ ميم فتحة ما أما نون فتحة ن أمانة تاتو فتحة تن أمانة عين فتحة ع با فتحة ب عبا ثاتو فتحة ثن عبثا حا فتحة ح را فتحة را حرى جيمتو فتحة جن حرجا ميم فتحة ما را فتحة را مرى حاتو فتحة حن مرحا همزة فتحة أ حا فتحة ح أحا دالتو فتحة دن أحدا همزة فتحة أ حا فتحة ح أحا دالتو فتحة دن أحدا را فتحة را شين فتحة ش رشا دالتو فتحة دن رشدا همزة فتحة أ ذالتو فتحة ذن أذن با فتحة ب شين فتحة ش بشا راتو فتحة رن بشرا با فتحة ب شين فتحة ش بشا راتو فتحة رن بشرا با فتحة ب طا فتحة طا بطا راتو فتحة رن بطرا حا فتحة ح را فتحة را حرى سينتو فتحة سن حرسا قاف فتحة ق صاد فتحة صا قصا صادتو فتحة صن قصصا ميم فتحة ما را فتحة را مرى ضاد ألفتو فتحة ضن مرضا واو فتحة و سين فتحة س وس طاتو فتحة طن وسطا شين فتحة ش طا فتحة طا شطا
طاء فتحة شططا